اشتري عقار جاهز ولا اوف بلان؟ مميزات انك تشتري اوف بلان: واحد، بتاخد خطة دفع وسداد على مدد كبيرة وكمان بيكون فيها فلكسبيليتي من المطور. اتنين، بتستفيد كمان بزيادة الاسعار لاكتر من مرة لحد ميعاد الاستلام بتاعك. تلاتة، بيكون عندك حرية الاختيار وبيكون عندك فرايتيز كتير جدا بانك تختار الدور المميز او الفيو الاميز بالنسبة لك او التقسيمة المريحة ليك. نيجي بقى لعيوب العقار الاوف بلان او اللي تحت الانشاء. واحد، الفلوس اللي بتدفعها لحد الاستلام بتكون فلوس مجمدة ما بتاخدش عليها اي انكم، بس طبعا في المقابل قيمة وحدتك بتزيد لحد ميعاد الاستلام. اتنين، بيكون طبعا في ريسك في التأخير ان ممكن يتأخر عليك استلام الوحدة شوية، بس ده طبعا بيرجع للمطور اللي انت بتتعاقد معاه واسمه وسمعته وانت بتتعاقد مع مين بالظبط. اما مميزات انك تشتري عقار جاهز او ريدي تو موف: طبعا حاجة جاهزة يعني تقدر تستخدمها على طول، وات يو سي وات يو جيت. تقدر تأجرها او انك تشطبها لو هي نص تشطيب، او لو هي متشطبة تعمل فيها بعض التعديلات وتعمل لها عملية ريسيل وتكسب في ثمنها. عيوب بقى العقار الجاهز: واحد، بتحتاج دفعة أولى كبيرة جدا. اتنين، ان بتكون فترات السداد بتاعته او خطة السداد بتاعته على مدد بسيطة، ما بيكونش فيها مدد طويلة لحد 8-9 سنين زي العقار الاوف بلان. تلاتة، معظم المطورين ما بيكونش عندهم فلكسبيليتي في طرق الدفع او طرق السداد بتاعة العقار الجاهز، وده ممكن يخليك تلجأ للتمويل العقاري وتشتري العقار بفايدة فتمنه يقعد يزيد عليك عن الثمن اللي انت بتسدده، فبالتالي نسبة ربحيتك بتقل. بس طبعا فرق الربح هنا بيكون اكبر للي اشترى في المشروع وهو لسه اوف بلان.